سلام les amis، مرحبا بكم vlog جديد، و vlog جديد هي budget جديد، وال budget ديال اليوم 6 دراهم. 6 دراهم تقدر تجيك بحال والو، ولكن في مدينة كبيرة بحال كازا 6 دراهم كافيه باش تمشي وتجي كيف ما بغيتي. الا بغيتي تعرف شنو مولا 6 دراهم تبعني. بهاد 6 دراهم عندك 6 ديال الخطوط في مسار خاص، يعني تقريبا اكثر من 100 كيلومتر في كازا. ارا فين تمشي مع راسك، قرايتك، خدمتك، تقضيه، تزور العائلة ولا تسار. من الرحمة للسلميه، ومن الولفه لدرب سلطان، ومن عين الشق لأنفا بارك، حتى بلاصة ما بقاش بعيدة. الخدمة متوفرة طيلة ايام الاسبوع من 5:30 ديال الصباح حتى 10:30 ديال الليل. ايوا plan ولا ماشي plan؟ القاطرات والعربات مجهزة بجميع وسائل الراحة، مكيفات، مساحات لذوي الاحتياجات الخاصة، شاشات لمعلومات المسافر، وزيد وزيد، غير ب 6 دراهم. بهاد 6 دراهم كتستافد من مواصلة مجانية في كاع الخطوط، وحتى ما بين خدمة ال busway ال tramway، كتمشي من البلاصة اللي انت فيها للبلاصه اللي بغيتي ودير مواصلة ولا جوج بلا ما تعاود تخلص، ودائما بنفس البطاقة. خدمة منتظمة في الوقت ومضمونه، مع وتيرة مرور كتوصل حتى ل 5 دقائق في ساعة الذروة، heure de pointe. و6 دراهم راه ما فيهاش غير هادشي، اجي معايا. وخاص تعرف بلي مورا كل رحله ب 6 دراهم كاين مجهود كبير كيديروا جنود الخفاء ديال ال tramway وال busway. في الوقت اللي تنكونوا حنا ناعسين، ناس اخرين كيكونوا خدامين باش العربات والمحطات يكونوا ديما نقيين وامنين. مئات الاطر، مهندسين وتقنيين متخصصين كيسهروا ليل ونهار على السلامة ديال القطارات والعربات، وهذا الشيء في 4 ديال مراكز صيانة ال tramway وال busway. واللي ما عارفش وراه كاين تنسيق كبير مع الفرق الامنية باش تدخل في كاع الحالات اللازمة وفي اسرع وقت. هادشي كامل باش نتا وانتي وانا نتنقلوا بكل سهولة وفي احسن الظروف، وغير ب 6 دراهم. الشبكة ديال ال tramway وال busway الجودة ماشي غير هضره، راه كاينه منهجيه وتفكير دقيق اللي متركز بشكل اساسي على ارضاء الزبناء. هادشي علاش كاينه شركة التنمية المحلية الدار البيضاء للنقل اللي كتسهر على استمرارية الخدمة اليومية للمسافرين وصيانة جميع الانظمة والمعدات. هادشي من خلال مراقبة شاملة للاستغلال باش نحافظوا على هاد التراث الكبير ديال كازا. من الاخر 6 دراهم ماشي غير رحله وصافي، 6 دراهم راك تدمر راسك تنقل بجوده عالية ومعايير مضبوطة. بهاد 6 دراهم راك تدخل عالم التنقل العصري. خلينا من داكشي القديم، دابا كلشي ولا بين يديك، application وحده فيها كلشي، منها تقدر تعرف حاله السير في ال tramway وال busway. دابا راك فهمتي بان هاد 6 دراهم راه هي الانضمام للخدمة دائمة موثوقة اقتصادية في الوقت وحتى في الجهد. هذه خدمة ديال كازاوا كاملين، وحتى الا كنتي ماشي من كازا مرحبا بك. الترامواي كيدوز على المحطة الطرقيه وكاع محطات القطار اللي في المدينة، مع كتخرج من المحطة كتشارجي وتفاليدي وكتولي حتى انت ديك الساعة كازاوي. والسلام les amis.